أي مولوع أو هاوي أو مربي طيور، كما كان نوع الطيور التي تربي. جميع الطيور وبدون استثناء ضروري ومؤكد تكون كتستافد من أشعة الشمس. وبالنسبة للناس اللي ما عندهمش أشعة الشمس في غرف التربية، أو ما عندهمش إمكانية أنهم يعرضوا الطيور ديالهم لأشعة الشمس، غادي نعطيكم بديل أشعة الشمس. لأن الشمس عندها واحد المنافع كبيرة على الصحة ديال الطيور ديالنا. وكما هو معروف أن الشمس منين كيتعرض لها الطائر، فبشكل طبيعي الطائر ينتج فيتامين دي. وفيتامين دي كيلعب واحد الدور كبير في امتصاص جسم الطائر الكالسيوم. والكالسيوم كما نعلم أساسي لبناء عظام الطائر. وفيتامين دي كذلك كيساعد على تكوين وتقوية قشرة البيض، وينشط جسم الطائر ويطرد الحشرات، وعدة منافع لا داعي لذكرها وإطالة هذه الحلقة. بالنسبة للبديل ديال أشعة الشمس غادي نعطيكم جوج ديال الحلول. الحل الأول وهو الإنارة الاصطناعية. كما هو مبين في الصورة، هناك بعض اللمبات اصطناعيين كيتوضعوا في الغرف ديال الطيور اللي كيعوضوا أشعة الشمس، ليس بنسبة مئوية ولكن بواحد النسبة كبيرة كتعوض لك أشعة الشمس. غير واحد المعلومة غنضيفها لكم بالنسبة لهاد اللمبات: قبل ما يشريهم المربي يسول على النوع ديال اللمبة، لان كاينين اللمبات اللي كيخدموا بواحد الوقت محدود، يعني 6 شهور ولا 3 شهور ولا شهرين على حساب المدة ديال الساعات اللي كتكون في اللمبة. الحل الثاني واللي كنصح به بنسبة 90% هو هذا الفيتامين اللي امامكم في الصورة. هذا الفيتامين نسبة كبيرة من المربيين كيعتمدوا عليه بواحد النسبة كبيرة، لأنه مفيد وكيعوض أشعة الشمس بواحد النسبة عالية، وكيحتوي على عدة فيتامينات. هاد الباكية هادي فيها 30 ساشي، وفيتامين فعال وضروري، وفيه عدة فيتامينات مركزة اللي غادي تعوض لكم فيتامين دي وتنفع الطيور ديالكم. نتمنى تكون فهمتوا هذه الحلقة مزيان، والسلام عليكم.